بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أجرنا من النار يا مجير يا مجير. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم أجرنا من النار يا مجير يا مجير. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم أجرنا من النار يا مجير يا مجير. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم أجرنا من النار يا مجير يا مجير. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم أجرنا من النار يا مجير يا مجير. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم أجرنا من النار يا مجير يا مجير. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم أجرنا من النار يا مجير يا مجير. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم أجرنا من النار يا مجير يا مجير. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم أجرنا من النار يا مجير يا مجير. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم أجرنا من النار يا مجير يا مجير. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم أجرنا من النار يا مجير يا مجير. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم أجرنا من النار يا مجير يا مجير. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم أجرنا من النار يا مجير يا مجير. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم أجرنا من النار يا مجير يا مجير. الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
اللهم أجرنا من النار. يا مجير يا مجير. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم أجرنا من النار. يا مجير يا مجير. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم أجرنا من النار. يا مجير يا مجير. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم أجرنا من النار. يا مجير يا مجير. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم أجرنا من النار. يا مجير يا مجير. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم أجرنا من النار. يا مجير يا مجير. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم أجرنا من النار. يا مجير يا مجير. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم أجرنا من النار. يا مجير يا مجير. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم أجرنا من النار. يا مجير يا مجير. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم أجرنا من النار. يا مجير يا مجير. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم أجرنا من النار. يا مجير يا مجير. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم أجرنا من النار. يا مجير يا مجير. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم أجرنا من النار. يا مجير يا مجير. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم أجرنا من النار. يا مجير يا مجير. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم أجرنا من النار. يا مجير يا مجير.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم اللهم أجرنا من النار يا مجير يا مجير الله لا إله إلا هو الحي القيوم اللهم أجرنا من النار يا مجير يا مجير الله لا إله إلا هو الحي القيوم اللهم أجرنا من النار يا مجير يا مجير الله لا إله إلا هو الحي القيوم اللهم أجرنا من النار يا مجير يا مجير الله لا إله إلا هو الحي القيوم اللهم أجرنا من النار يا مجير يا مجير الله لا إله إلا هو الحي القيوم اللهم أجرنا من النار يا مجير يا مجير الله لا إله إلا هو الحي القيوم اللهم أجرنا من النار يا مجير يا مجير الله لا إله إلا هو الحي القيوم اللهم أجرنا من النار يا مجير يا مجير الله لا إله إلا هو الحي القيوم اللهم أجرنا من النار يا مجير يا مجير الله لا إله إلا هو الحي القيوم اللهم أجرنا من النار يا مجير يا مجير الله لا إله إلا هو الحي القيوم اللهم أجرنا من النار يا مجير يا مجير الله لا إله إلا هو الحي القيوم اللهم أجرنا من النار يا مجير يا مجير الله لا إله إلا هو الحي القيوم اللهم أجرنا من النار يا مجير يا مجير الله لا إله إلا هو الحي القيوم اللهم أجرنا من النار يا مجير يا مجير الله لا إله
إله إلا هو الحي القيوم. اللهم أجرنا من النار يا مجير يا مجير. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم أجرنا من النار يا مجير يا مجير. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم أجرنا من النار يا مجير يا مجير. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم أجرنا من النار يا مجير يا مجير. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم أجرنا من النار يا مجير يا مجير. الله لا إله إلا هو الحي القيوم.